السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الكرام، وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة لان 2. في الحلقة السابقة فكينا المحرك وفكينا وعرفنا وين الجانب المحرك المعطوب، وفكينا الهيد اللي احنا كنا شاكين فيه وعرفنا المشكلة. الآن احنا حنبدأ اللي هي سلسلة الإصلاح. المفروض أول شيء أنا أسويه الآن إني أتأكد إنه الهيد ليس فيه اعوجاج نتيجة للي حصل في المحرك. اوكي ايوه اوكي. شنو المشكلة؟ كانت جت بيض بس انا بسوي تشيك يعني. لا جايبه. اوكي ايوه بس بدل غاز قطع. اوكي الحمد لله الهيد طلع سليم. الحين حنروح نشتري القزقتات اللي احنا محتاجينها عشان نرجع كل شيء مكانه. هنحتاج قزقت للهيد، هنحتاج قزقت لكفر الصبابات، هنحتاج قزقت للمانيفولت، هنحتاج قزقت لغطاء الافتارات، هنحتاج قزقت الثلاجة. هاي الاشياء كلها ان شاء الله بعد نشتريها بنكون جاهزين للتركيب. نروح نشتريها ان شاء الله ونواصل باذن الله. ها هي القطعة اللي انا شريتها. شريت غطاء الصبابات وغطاء الافتارات اللي في الوسط اللي هو تحت الثلاجة، وقزقيت المانيفولت 2 كل واحد فيه 2، وفلتر زيت، وقزقيت الهيد جبته اصلي رغم انه غالي جدا، لكن لان الهيد فيه ضغط عالي وحرارة عالية فشيء تجاري يمكن ما يضبط، واحسن نستخدم الاصلي. وجبت زيوت على اساس انه نغير زيت السيارة بالمرة، وان شاء الله يا رب يكون البلوك سليم. نبدأ ان شاء الله ننظف البلوك، مكان البلوك هذا. بصراحة في شيء انا لاحظته احنا بنفك الهيد، انه البرغي الثاني والثالث كانوا مرخيين، يعني مش مشدودين. وبعدين لاحظت برضو وانا بفك انه طلع معاي يعني جزء من السن او الثريد اللي المفروض داخل الفتحات هاي. ففي خوف من انه بعدين لما نجي نشد البراغي انه يحصل تسليب، ففي الحالة احتمال نضطر نودي البلوك التورنة عشان نعمل سن جديد يعني. حبيت بس تكونوا معاي في الصورة انه هذا احتمال وارد. ما ادري هل حنحتاج ناخذ السيارة كاملة، وهل ممكن ناخذ السيارة كاملة ولا لازم نفك الماكينة؟ لأن لو حنفك الماكينة سالفة بصراحة. فخلينا الحين ايش نسوي؟ احنا ننظف وكأن شيئا لم يكن، ونركب الهيد ونشد عليه ونحاول ونشوف هل حيصمد معانا السن ولا ما راح يصمد. برضو راح افك المانيفولت هذا عشان يعني ايش يعطيني مساحة في الفك تكون افضل. راح افك هاي المانيفولت من الاكزوست على اساس انه بعدين لما اجي اركب الهيد اركبهم كلهم مع بعض، لانه صراحة ربطهم يعني صعب من تحت اسهل. خلاص فكيناه. هذا هو.
الحين انا جمعت الهيد، ركبت عليه البلكات وركبت عليه المانيفولت. الحين دعواتكم بس ان المسامير ما تسلب معانا. انا بصراحة خايف شوية. هذا هو الهيد. طيب شباب، الحين احنا حنستخدم اللي بيسموها التورك رانش، اللي بتتذكروا الحلقات بتاعت ايش تسوي لما تصحى الصبح بدري. الحلقة الاولى انا كنت اشتريت التورك رانش هذه على اساس اني حستخدمها في الشغل تبعنا، والان جاء الوقت عشان نستخدمها. البراغي حقت الهيد حقايا السيارة مفروض تنربط على 20 نيوتن متر، وبعدين بتتربط بطريقة هو بيسموها الكروس تايتنج. فاحنا حنستخدم نظام الدوامة اللي هو حنربط اللي تحت بعدين اللي فوقه وبعدين اللي برا بنطلع اللي تحت وهكذا لين بعد ما تخلص بتشد البرغي 90 درجة. الحين احنا حنجرب حنبتدي نربط. هي فيها ان لما توصل التورك المطلوب الطب معاك. شوف هنا الحين طقت. سلم ليش سلم. هذا برغي خربان. طيب الحين المشكلة انه البرغي هذا زي ما كنت متوقع سنه رايح، وعلى فكرة هو تقريبا هو سبب المشكلة، لأنه كان هو بين البستم رقم 4 وبين البستم رقم 6 فكان مش ضاغط على الهيد مضبوط، فكان الظاهر البريشر بضيع من النص هنا. المشكلة الحين انه اغلب جماعة بتوع التورنا بيصروا ان انا لازم افك الماكينة واجيب له اياها، فانا هحاول اقنعهم اني اودي السيارة ببريك دون ابرك لي، لأن البرغي في مكان واضح فممكن هو يسوي له السن بسهولة. أخليه يسوي هذا وهذا لأني أنا شاكك في الاثنين هذا. يعني كان عندي أمل إنه تمشي الأمور، بس الهيد ما بيلعب. إذا في حاجة ضعيفة على طول بضرب. إما نزلنا الماكينة ووديناها التورنة، أو إن وصلت لاتفاق مع صاحب التورنة إني أخذ السيارة بالبريك دون وأودي له إياها وهو يسوي لي السن، يعني مش في مكان ضيق يعني، فممكن يسويه بسهولة. أتمنى تكون الحلقة أعجبتكم، ونشوفكم في حلقة قادمة إن شاء الله.